أمي الحبيبة، أسأل الله أن يعطيك أطيب ما في الدنيا محبة الله، وأحسن ما في الجنة محبة الله، وأنفع الكتب كتاب الله، ويجمعك بأبر الخلق رسول الله، وأن يبلغك السعادة واليسر أينما حللت وارتحلت، وأن يعطيك الصحة والعافية وطول العمر بالسعادة مع كل الأهل والأحباب. يا روح المساء، يا نور الفجر، يا قبلة الصباح، يا عطر المطر، يا زهرة الحياة، يا جنة الأرض، ويا سعادتي، دمت لقلبي أنت وريدي. اللهم اغفر لأمي أينما كانت ورحلت، وكل أم وهي بخير وسعادة يا رب.